بلدي جراحك والمساء والريح تعود في غراك البيض تعود والنجوم فحل وعين من أحب ركام طين. بالأمس كنت مع الظلام ومع الرؤى الحمقاء تركض في الدروب بلا سهول وبلا جبال أو قرى بيضاء أو شفق حزين أو مخبرين. بالأمس كنت مع الرؤى الحمقاء تركض في الدروب لك مثل ما للآخرين فم ومثل الآخرين عريان تركض في طريق العسف تركض والنجوم فحم وعين من أحب ركام طين. أعرفت ليلة أمس ماذا أن تكون بلا رفيق وبلا نصير في طريق العسف تقهرك الهزيمة كالآخرين تجري ويطوبك القضاة بلا جريمة. فوددت لو أن السماء تندك لو أن الزمان بلا مساء كي لا أنام وأراك تخلع في جناح الليل وجها مستعار وأراك تحت ضراوة الرؤيا دخانا دون نار. عاد الخطاب قالوا سدى ما كنا نبحث عنه ظل بلا مكان وبلا زمان حزم من الأحلام تعبر في سفائنا لا تعود. قالوا بحثنا في المواني والسجون وعلى حدود الموت والدم والخطيئة والجنون لم نستدل عليه يولد أو يموت واه كخيط العنكبوت لا تسحقوه. قولوا رأينا ظله الأبدي قولوا رأينا ظله الأبدي قولوا ما يزال عبر الكوى العمياء يوقد من أصابعه النجوم. الضحية ميت تنهشك العقبان يستجدي جنازة ميت في قرية الأموات ماتوا من سنين حامل النعش ومتل الصلوات والبلى والدود في القبر وحفار القبور. ثم ماذا أنت ذا جئت مع الريح وحيد بعد أن ذاب الجليد وانتهى المأتم غاب الليل وانفض الضيوف وتوارت في صدور الإخوة الموت السيوف. ميت تنهشك العقبان تستجدي جنازة رب ماذا لو تعود فوق سور السجن أسراب القطا والمسى يرسم في القلب جراحا. ثم أبكي في سكون الليل أستجدي جناحا أين من ألقاك في الجب وراحا يلصق النعي على الجدران يستفتي النجوم والصدى يغل في الوحشة يسور المحال ما الذي يجعل عينيها مرايا فترانا من وراء الموت أنصاف بغايا ونواضير من القش وغيما ودخانا. أزهار الليل وتمنيت كثيرا أن أراك نجمة يسبح في قنديلك الأخضر حب ومواويل مضيئة. وتمنيت كثيرا عندما دفئت في قلبي يديك لو تصير الكلمة دمع في غمرة الشوق إليك وطني. يا رجفة الموال في ليل القرى يا حبيبي الأسود العينين لو أن الثرى أحرفا كنت القصيدة وأنا غنيتك الأحلام أبكيك فأبكي وردة تنمو على الأهداب في الليل الحزين ثم تدوي بين أيدي التافهين. وطني يا وطني يا صليبي قبل أن أخلق حرفا في قصيدة بيننا ظلت قوافيك العنيدة والشعارات البعيدة وأنا أركض
خلف الفجر من سجن لسجن لأرى عينيك في كل شفق، مرة أهرب من وجهي وألفا أحترق، خلفي البحر وقدامي جحيم والطرق صادرتها المحكمة، أممت في أول الليل وبيعت في الصباح، ما الذي أملكه يا قمري كادح أقتل باسم الكادحين، حينما أبكيك إن غنيت أبكي لوعة الحزن الذي ينبتنا عوسجا في وجنة الشمس ودلا وخطايا، نحن ما مددنا قاماتنا أبدا في وجه ريح. حوار: أغلق الكوة في أعلى الجدار ثم ماذا؟ وضعوا ما بين عينيك وبين الشمس خوذة، جندوا في كل ثقب من ثقوب الباب مليون حرس، ولماذا؟ أغلقوا الكوة أو سدوا الثقوب في جدار السجن بالخرقة أو حلوا عقال كل ليل همجي، كيف يخفون شعاع الشمس إن كان معي؟ حرضوا ضدك من لم يعرفك، ومصير الشمس أن تشرق في كل القلوب، كل قلب شمسه فيه، وحتى أن يكن عصب عيني من يعصب قلبي. يا رفيقي، كلما كانت ليالي السجن أقتم، كلما كان الحنين لضياء الشمس والحرية الحمراء أعظم، ربما يمتصق القبر، وحتى إن يكن لست مهتما بما يحدث لي في ظلمة القبر، ولكن كل همي ما الذي يحدث فوق الأرض بعدي، إنما الروعة أن تركض نحو الموت مرفوع الجبين، وتجيء من بعدنا شمس الربيع، وليغني كل أطفال البشر، إنما نقتل من أجل الصباح. الأصيل: ماذا يريدون مني؟ ويكبر في داخل السر لما يمد الأصيل جناحيه فوق الرمال البعيدة، وأعينهم بندقياتهم عسفهم خلف ظهري، وفي داخلي يملأ السر قلبي، فأحمله قرية ثم يكبر، وأحمله وطنا ثم يكبر، أغنية حين يمد الأصيل جناحيه فوق الرمال البعيدة، وأحمله عالما يشرئب ويولد تحت السماء الجديدة، فكيف أنا صرت أمشي ولا أتعثر؟ وفي داخلي ينبت السر من قرية ثم يكبر، وأعينهم بندقياتهم عسفهم تتمطى ورائي، فماذا يريدون مني؟ ويهتف بي حين يصبح قلبك دنيا تهيم بآفاقها الشاسعة، وفي آخر الليل يصبح شعبا تغني معه، تقاتل من أجله الصمت، تهدم كل الحدود وتمضي لتحلم بالشمس في كل قرية، ستصبح أعينهم بندقياتهم عسفهم أحرفا ميتة بلا أي صوت، وتصبح كل العيون عيون أحبائك الفقراء وراءك في كل رؤية تناضل من أجل شمس جديدة.